مرحبا بكم في القناة ديالي. الاسم ديالي هو مريم اللي كيشاهدني لأول مرة. اليوم غنحضر واحد الوصفة ديال واحد الكيك بالفواكه الحمراء اللي هي هذا هو الموسم ديالها هنايا في المغرب. كتجي من احسن الكيكات اللي ممكن تجربوها، بسيطة من ناحية الطريقة وما كتكلفش بزاف ديال المقادير. اول شيء غنحتاجو كما العاده هو ان الاناء ديال الطهي نوجدوه مسبقا، ندهنوه بواحد القليل من الزبده ونرشوا عليه القليل من الدقيق باش هكذا الكيك ديالنا ما غاش يلتصق في الاناء ديال الطبخ. اول شيء نحتاجو ل 110 غرام من الزبده المذابه. ثاني شيء غنحتاجو تقريبا 300 غرام حتى ل 400 غرام من الفواكه الحمراء. ايضا هنايا استخدمت السكر الاشقر، ممكن ما تستخدموا غير السكر العادي. 4 بيضات بحراره الغرفه او حراره المطبخ، يعني ما تكونش يلا جبناها من الثلاجه. غنحتاجوا السكر بنكهه الفانيلا. غنحتاجوا 110 غرام من الياغورت، لهنا اختاريت ياغورت بالفخيز. غنحتاجوا 30 غرام من السكر و10 ملل من الماء. هادو هما اللي غنصايبوا بهم البيوري ديال الفواكه الحمراء. غنحتاجوا ايضا 2 اكياس من الخميره البيضاء و60 غرام من السكر. اول شيء غنقوم بالتحضير ديالو هو الهريس ديال الفواكه الحمراء. غناخذوا اناء غنوضعوه فوق النار، حراره متوسطه، على نار تكون متوسطه. غنضيفوا الفواكه ديالنا، غنضيفوا عليها 30 غرام من السكر، وغنضيف عليها ايضا 10 ملل من الماء، ما يعادل ملعقة مائدة. غنخليهم فوق النار على حرارة متوسطة. بين ما شفنا ان المزيج ديال الفواكه ديالنا بدا كي يكتف وبدا كيعقد لينا واحد شويه، وغنقوموا بالازاله ديالهم من النار وغنخليهم يبردوا على جنب. انا ما محتاجش انني نطحن الفواكه، حيت انا محتاج ان الفواكه تبقى شاده في راسها، حيت هي اللي غنحتاج نعمر بها الكيك ديالي في الوسط. غناخدو اناء كبير اللي غنقوموا بالاعداد ديال الخليط ديال الكيك فيه. غنستخدموا 5 بيضات. كنعتذر انا في الاول قلت 4 البيضات، مي هي 5 بيضات. المكون اللي غنضيفوه غيكون هو ملعقه شاي من السكر بنكهه الفانيلا. ممكن تستخدموا مستحضر الفانيلا الا كنتو كتوفروا عليه. غنضيف السكر الاشقر ولا السكر البني. هنايا اختاريت النوعيه اللي هي داكنه. كاين السكر الاشقر اللي هو فاتح اللون. غنقوم بخلط العناصر ديالي على سرعه عاليه، واحد المده تقريبا ديال واحد 8 ديال الدقائق حتى ل 10 دقائق. ملي كنلاحظ الخليط بانه ضاعف لينا في الحجم ديالو ولا اللون ديالو اصفر شاحب، هنا غنقوم بالاضافه ديال المكونات السائله اللي هي الزبدة اللي غنضيفها أيضا مع الياغورت. هنا اختاريت ياغورت ماشي منسم بطعم الفراولة، مي هو ياغورت ممزوج بالفاكهة ديال الفراولة. ممكن تستغناو عليه وتستخدموا ياغورت بنكهة الفانيليا، أي نوع ممكن تستخدموا، ولا ياغورت طبيعي بدون نكهة أو منسمات. هنا من بعد ما كنكون خلطت العناصر ديالي السائله جيدا، كنقوم باضافه المكونات الجافه اللي هي الدقيق وخميره الحلويات. كنحاول انني نخلط على سرعه اللي هي هادئه حتى المتوسطه، واحد المده ديال 4 دقائق تقريبا، حتى نتاكد من ان المكونات الجافه مبقاتش عندي في القاع ديال الاناء ديالي. وكنوقف الخلط، ما محتاجينش في انواع ديال لي كيك بزاف اننا نقوموا بخلط الخليط ديالنا. هنا غنقوموا لهريس الفراوله اللي وجد لينا. كما قلت انني ما كنخليش حتى يكتف، انا محتاجه انه يكون سائل. غناخذ مصفات وغنقوم بالتصفيه ديالو باش نحصل على جوج ديال الاشياء. الشيء الاول اللي غنحصل عليه غيكون هو الهريس ديال الفراوله، ولكن هاد البيوري غتكون سائله. والشيء الثاني اللي غنخليه هو ديك الفواكه اللي انايا ما قمتش بالطحن ديالها، لان محتاجه انني نستخدمها في الوسط ديال الكيك ديالي.
انا من بعد ما صفيت عندي جوج، عندي البيغي اللي هو سائل كما كتلاحظوا، وعندي الفواكه اللي بقات قابطه في راسها اللي هي اللي غنعمر بها الكيك ديالي. غنخليوهم على جنب يبردوا، حيت ما يمكنش نوضعوهم في الكيك الفواكه، نوضعوهم في الكيك وهما درجه الحراره ديالهم عاليه. غناخذوا الخليط ديالنا وغنقسموه على ثلاثه انصاف، النصفين غنوضعوهم لتحت في الاناء ديال الطبخ ديال الكيك. غنحاولوا اننا نقادوا العجين ديالنا ولا الخليط ديالنا، ما عرفتش واش نسميه عجين ولا الخليط حيت العجين كيبان الخليط كيبان كثيف. غنقوم باضافه الفواكه الحمراء الوسط، والعجين اللي شاط لينا ولا الخليط اللي شاط لينا غنقوموا بالاضافه ديالو فوق. نحاولوا اننا نقسموا الخليط بشكل متساوي فوق الفواكه الحمراء. وهنا غتلاحظوا بان عند الطبخ ديال هذا الكيك، هاد الفواكه الحمراء غتنزل لينا لتحت، ما غاديش تنزل لينا للقعر. علاش؟ حيت الكيكه ديالنا حنا دايرين فيها الزبده، ومن خصائص الزبده في بزاف ديال الانواع ديال لي كيك انها ممكن هاد لي كيك نديرو فيها الفواكه بحال التفاح، بحال اي فاكهه اخرى، والزبده كتساعد الكثافه ديالها كتساعد على ان هاد الفواكه ما تنزلش لينا للقاع ديال الاناء. غنحركوها مزيان وغندخلوها للفران تقريبا على درجه حراره 180 الرف وسط لمده تقريبا ديال 45 دقيقه غتكون وجدات. هنايا كما كتلاحظوا من بعد ما خرجتها من الفرن، شتي هذيك الفتحه اللي كاينه الفوق هي اللي كتبين بان الكيك ديالنا كان ناجح. غنقوم بالقلب ديالها فوق رف مخصص للتبريد، غنوضعها فيه. هانتوما كما كتشوفوا القوام ديالها حتى السمك ديالها، اللون ديالها مشهي جدا، وهذا اللون كنحصلوا عليه عن طريق الاضافه ديال السكر البني. كيعطينا هاد النكهه ديال واحد لا كاراميليزاسيون كتكون عندنا في الكيك، اللي كتكون مختلفه على جميع انواع الكيك اللي كتخدم السكر الابيض العادي. كنقوموا بالاضافه ديال السائل ديال الهريس اللي حضرناه مسبقا فوق لي كيك. ممكن نضيفوا بهذه الطريقه، ممكن نحتفظوا به ونقدموه فرديا مع القطع ديال الكيك في الاطباق الفرديه. الشكل ديالها جد مشهي. كنتذكر انني صايبتها وكنمونطي الفيديو اليوم، وكنتذكر بان المنظر ديالها والرائحه ديالها لحد الساعه باقا عالقه ليا في الذهن ديالي. من بين الاشياء اللي كنبغي نحضرها جميع انواع الكيك اللي كتكون عامره بالفواكه من المفضلات عندي. هانتوما شوفوا الداخل ديالها كيفاش داير. شفتوا هذيك الفواكه الحمراء اللي درناها ما نزلاتش للقعر وخسرت لنا الكيك ديالنا، مي بقات تقريبا في الوسط. كان معايا واحد الشخص اللي حتى هو ما قدرش يتسنى حتى يذوق منها. نتوما كما كتبان لكم القطعه ديال الكيك كيفاش عامله من الوسط، ومع داك السائل ديال الهريس اللي حضرناه كتجي بنينه بزاف لذيذه. كنتظر التعاليق ديالكم وايضا التطبيقات ديالكم. علاش لا ما تصيفطوهاش لي على الصفحه ديالي ديال الانستغرام ولا الصفحه ديال الفيسبوك. اللي كيشاهد الفيديو لاول مره ما ينساش الاشتراك وتفعيل زر الجرس. كنتسناكم في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله.